السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله ديما تكونوا بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير. وكنسلم على اللي داخل الوطن واللي خارج الوطن، وكنتمنى ان شاء الله ديما يكونوا في صحة جيدة. ودابا جينا كنهضروا على هاد الشنيتيكا، هاد مولات الخرشف، مول الخرشف اللي قاتلك حتى هي تحلى الفم وقاتلك كتهضر، وقاتلك هي ما كتهضر في حد وما كتهضرش في عروستها وما عمرها ما هضرات فيها، وهاد اليوتيوب غير تسلط عليها وهي ما باغاش اليوتيوب، وكانت عندها خدمتها هي باش كانت كتخدم اللي ما فيهاش هاد المشاكل، ودابا هاد اليوتيوب فيه غير المشاكل زعما وما فيه ما يصلح. وهي راها الاغلبية قال كانت كترغب على اليوتيوب باش ديرو، ما خلات فين مشات كترغب باش دير القناة. ايوا ودابا جاية البارح قالت لك كتهضر وتقول لك هي راه ما عمرها هضرت في شي حد. ودابا انتين ما عندك ما تقول، راه التاريخ ديالك في اليوتيوب كيهضر عليك، بلا جيتي تنكر راه ماشي بينك وبين حد اخر باش تنكر. دابا اليوتيوب راه كلشي فيه ديك الفيديوهات كيفاش كنتي كتهضر وكيفاش كنتي كتجبد الاسرار ديال عباد الله وتعاودها دوك اللي داروا فيك الخير، وما خليتي كل نهار جالسة قلتي الطياب ما كيخدم ليكش انتين، ما كتطلع ليكش القناة بالطياب، كتطلع ليك غير بديك الهضرة الخايبة وكتقيل مقابله العروسة ديالك. ما خلاتش ليها البنات عايروها، البنت بعدا الكبيرة عايرتها قالت لك الله فيها ما كاينش تقول لا حشومه وما تعاوديش تعايري امك بديك الشيء. المراة اللي غادي تكون زعما tranquille ومراة كبيرة اللي كيقول لك احترموها راه كبيرة، اللي مراة كبيرة وغادي تنهي اللي صغير اللي ما عنده عقل زايدة فيه. ودابا قالت لك راها هي ما بغاتش المعاطيه ما بغاتش، وحيت انتي جبتي الاسرار اللي ماشي شي اسرار خايبة، داكشي غير التخربيق اللي جبتي، ما كاين ما داروش شي فضايح ولا شي حاجة اللي غادي انتي تجي كتهضري عليها وتشفى فيها. لو كان داروا شي فضايح كون راه حطيتيهم بوجههم. عجب الله داك التخربيق العادي ديال الحياة جاية راه حطات ليا الولاد، لاحت ليا الولاد ومشات، وانتي راك الولاد كتقابليهم بالمصروف ديالك وراه مازال ولاد ولدك، وكطيروا منا الفلوس وطيروا الحوايج وطيروا الماكلة كطيروها من الدار ديوها، وفي الاخر ما عطاتني والو، ما دارت ليا والو غير 8000 كنشري منها وندير منها ونصنع منها. وداك التخربيق ديالك انتي وولدك وزيد عليها حتى ديك اللي جايب. هذا هو الموال ديالكم، الموال ديالكم اللي بغيتو تربحوا به الفلوس في اليوتيوب. غير اجي راه جرات على الدراري، راه ولادها ما عاطيهمش الحنان. وهضر شي نهار على ولدك، قول راه ولدي طايح الدراع وراه ما عنده حاله وما كابيش يخدم وما عنده شي خدمة رسمية، وراه المراة اللي مكافيه ليه، وراه المراة هي اللي مقابله صير الدار كامل. هادي ما كاينش تقولوا هاد الكلمة د الحق، كتقولوا غير المراة خصها تقابل تخدم عند عباد الله في الحنة وتجي تخدم في الدار وتعطيك الحنان للولاد، وانتي زعما نتوما عرفوكم الناس منافقين كاملين، لا انتي لا ولدك. الناس راهم ماشي واكلين فصه باش تجي انت تبقى تهضر ديك الهضرة ديالك وغادي يتيقوها، راه عندهم القرون، راه كل الناس واعية تبارك الله عليها وعارفه الهضرة اللي نيشان واللي ماشي نيشان. نتوما ما عمر شي نهار قلتو راه ديك المراة دارت معانا مزيان وتهلات فينا ودابا جاب الله الغيار الله يهديها. هادشي ما كاينش كيدور عندكم، يعطيو واطيو لعباد الله. ايوا حتى هي عندها الحق الرد، صافي عيات هي كتطلق ليك كتقول ماشي مشكل، ياك ما تحسم وتمشي بحالها، انت ما بيتيش تحشم خصها ترد عليك، هذا هو الصح. صافي ما بيتيش تحشم خصها حتى هي ترد ليك. انت راه عندك فعايل كبار اللي دايرهم اكثر منها. واللي ما ليهمش القياس، وجاية كتهضر في واحد اللي والو. والبارح خارجه كتقول ليها راه هزه الدوليه، راه مخنزاك الدوليه من هنا لهنا. هي بعدا راها هازه الدوليه، راه كتخدم خدمة نقية، وكل الناس كتبغيها على ديك الخدمة نقية، حيت كتجي tranquille ومعقول وعرفوها مرا معقولة. اما انتي شنو درتي؟ ها انتي شوفي، سيري تصنتي القنوات علاش كيهضروا، سيري تصنتي القنوات، كلشي كيهضر على الخرشف، ال réclame بالخرشف. يلا ايوا انتي دايرة في عايلك وكتمشي تجبدي الناس، وهما دابا كيحطوا لك. يلا وماشي هي بعدا اللي قالت الخرشف، راه مراة اللي كتعرفك اللي خرجت عند راني تصنت ليها انا، قالت لك راها كانت كتعرف شي مول الخرشف فاش كاين واش كاين. مراة سمعتها طلعت في القناة وكتقولها، ما هي راها غير سمعاتهم وبدات حتى هي كتقول هكاك، ماشي هي مولات اللي خرجت الخرشف. ايوا وانتينا كل نهار راه جاتني بالحوايج ديالها هادي، بالعبايه وبكذا وبكذا، وداك الشيء قولوا له كان نتوما كان شي راجل وجات عندكم والو ورجعت بخير، وهي خدامه على راسها، وانتوما رداتكم حتى نتوما مزيانين وكل شيء وما خاصكم والو، وجايين عاد كتهضروا عليها هي راها كيفاش جات وكيفاش دارت وكيفاش فعلت و 36، وهي 36 لو كان ما كان 36 ما تعتقوم بدرهم. صافي خدامه على داك الحلوف داك حناك الكيدار، صافي الله يجعل البركة. نشد وليداتي ونجيب ليهم مرا اللي تقابلهم ونعطي اتساع انا لهذيك المصيبة، صافي نعطيها اتساع. اشنو كبرتي فيهم؟ شنو كبرتي في هاد الاولاد؟ كبرتي غير المساخيط قابلتيهم. لو كان بقاو عندك دوك الاولاد كون حتى هما خرجوا والو فلصوا. راه البنات راه باينة النتيجة، غا السم والحقد اللي فيك كاين في ولدك اللي غير طلقاتو المرا خدمات عليه وكلاتو وكلا غير المخيره، ودابا جايب واحد متر لارو وجالس كيدور بها، قالك مجرده جرده، وكيقول لك عيد الحب. دابا تشوف داك الحب، دابا ماشي عيد الحب، دابا عيد الهاوية، دابا تحفرك وطيحك فيها غير بلاتي. دابا الذنوب ديال شي غادي تقبطك من شي، وجاي قالك كيدور وهو بديك الفورمة والمسخ نازل عليه سبحان الله ديال الدنيا والدين، وهو قدو قد الجبل وبناتو عزبات معاه، هي اللي كتصور بانت في الاخير ديك العاقه الكبيرة راها بانت في الاخر وجالسه وهو كتصور فيه، هو دار يدو في يد المراة ويدور بها من هنا لهنا في الجرادي، وقال لك عيد الحب. اي والله يعفو على الجميع وصافي. والولد قال كيدور من هنا من هنا طايح الدراع اللي الخطية ديال الرجال بيتوتي قوة بناتو، قال لك كيحط الرجال ويهز الرجل. والو كان فيك الخير، شوفها البنت اللي راها عزبه قد الخلا حداك، عندها راه لين 18 عام وانت كدير ديك الخدمة، عاد بيتي تحييه من جديد يلي ما عند بابك اصل ولا مفصل غير تخلويض اللي باش عايشين. وشنيتي قالت انا راه ولدت الولاد، والله يقطع جدرهم ولادي الا كانوا الولاد بحال هادوك اللي لا دين لا من لا عندهم، اللي واحد راه مغتصب في الحبس والاخر مغتصب بنته. هذيك دابا ولده هذيك، والاخرين علم الله اش كاين اخر راه مخبي باقي ما بان. هذيك ولده هذيك اللي بحال كنتي كاع ما يذكر ويقول راني ولدت، غير يسكت خير ليه. ها سكتي وعاد كتجي تعايري ولاد الناس راهم داروا، راه هذاك مشى ما رجع، راه ظروفو هذيك، راه الولاد هذوك راه شحال واحد مشى مسكين كاع ما بان. اجي نتينا عايريهم براه مشى ما رجع، راه دار راه فعل. ديك التخربيق ديالكم ديال المسوانات. راه هذيك راه مربيه ولادها، راه كلشي كيحترموها وكلهم شتيهم راهم كيديروا لعيالاتهم هكذاك، يصوري لهم المؤخرة ديالهم باش يربحوا الفلوس. كل واحد راجل كاع ما كي يدير لمرتو هكذاك ولا يبين مرتو بديك الشكل اللي كيبينها ولدك ولا بناتو. كاع كل الناس كتهضر. انت عاد دابا جاك راه ولدك راه شي حاجة، راه ولدك راه والو، هذاك لا الاخر اللي في الحبس راه والو، هادو بعدا اللي سمعنا عليه والاخر راه عرفنا شنو دار، راه المخزن راه ما غادي يظلمو. ودابا جاية كتشكر الاولاد وهذا اصلكم ما كاين ما يدار، اصلكم والو. انت سمعتي البارح السيد جاي مجوج، انت ما عندك خدمة قارة لا والو، ولد وما كاين، وفين ما حطات المراة شي 1000 ريال ولا 100 درهم كطيرها. هادو ولاد، هادو الولد هو تكون فيه النفس وما يرضاش ياخد ديال المراة، حتى لا عطاتهم له بيدها ماشي مشكل، ماشي فوق ما دارت يطير موراها الفلوس. وهادي يجي يقول انا راه رجال. الراجل هو اللي خدام وخدام على ولادو وما يبغيش لمراتو تفضح وما يبغيش لمراتو الشوهه وما يبغيش شحال هاد الحوايج. ماشي هو جالس هو كيقبط لها رجليها من تحت حتى لفوق وصدرها معري وفخاضها السروال البيض كيبان ويصور داكشي وياخد عليه الفلوس. اجي قول لي راه البياض العياض والعينين مشرقين مشرقين، سيري جيبوا بها مصروف. هانتوما اصحاب الفلوس اللي تقطع لكم فلوس كدوروا في بنادم. ايوا هادشي اللي جينا نقولو خوتي، والسلام عليكم. ما تنساوناش شي abonné وشي بصيمة. شكرا.